السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا عارف إن عنوان النهاردة عنوان غريب شوية، وهو روتين بعد شهر رمضان. أنا أسمع عن روتين في شهر رمضان، روتين عادي، لكن إيه روتين بعد شهر رمضان؟ روتين عبادات يحافظ عليك، يحافظ على قلبك، علشان الران اللي كان قبل كده على قلبك. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. ما كانوا يكسبون، يعني في حاجة انت بتكتسبها علشان كده هي بتخلي الران ده موجود. لكن احنا بقى طلعنا من شهر رمضان، مننا اللي كان على طول قوام بالليل، كان بيصلي 11 ركعة على الأقل في الليل، ومش عارف ايه، ووتر حكاية بقى، ومش عارف ايه، وكان ملتزم. طلع بعد شهر رمضان. طب ما انت دلوقتي ما كانوا يكسبون، انت كسبت الطاعة دي، فما تخسرهاش بقى بعد كده اهو. فاحنا عايزين بقى نحط مع بعضينا بإذن الله روتين يورينا ازاي نحاول نلتزم ونحافظ على اللي كسبناه في شهر رمضان، ونقدر نلتزم. فيلا بينا بقى، خلينا نشوف ايه هو الروتين ده بالظبط. الروتين اول حاجه محتاج ان انت اصلا تعرف يعني ايه روتين. روتين هي حاجه تمشي عليها يوميا، يبقى عندك حاجات انت متعود تعملها في يومك. اول حاجه من ساعه ما تصحى لغايه ما تنام، هي دي الحاجات الاساسيه اللي انت لازم تعملها، بنود كده اساسيه لازم تعملها. اول حاجه طبعا لازم تكون معانا هي اذكار الصباح واذكار المساء. دي حاجات اساسيه، ده حصنك، انت بتحصن بيه نفسك، بتحصن فيه نفسك من الحسد ومن حاجات كتيره جدا، من معوذتين. وبعد كده كمان عندك بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء، تحفظ نفسك من الابتلاءات اليوم كله. عندك رضيت بالله ربا، 3 مرات. من اللي يقول رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا وجبت له الجنه. شوف مدى عظم هذا الجزاء. ده غير اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله ولا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، لك الملك ولك الحمد وأنت على كل شيء قدير. دي لو قلتها 4 مرات، يعني الواحدة فيهم يعني بتجير ربعك من النار. شوف إلى أي درجة. غير برضو الذكر اللي هو بتاع سيد الاستغفار، لو مت في يومك أو قلت في ليلتك ومت، فأنت مت مغفور لك ذنوبك. وغير ذكر الفطرة وكل حاجة، اللهم إني أصبحت على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص. فكتير جدا من الأذكار، وحاجة جميلة جدا ومش كتيرة، مش هتاخد معاك فعليا أكتر من ربع ساعة. أذكار الصباح أو سواء أذكار المساء. بعد كده حاول بقى تخصص لنفسك جزء من الأذكار، لأن سيدنا محمد قال لأصحابه قبل كده أدلكم على عمل خير من الجهاد وخير من القيام وخير من حاجات كتير جدا، اللي هم الذكر. فأنت يا عم احنا مش طالبين منك كتير، احنا طالبين منك بس انك مثلا ولنفرض 100 استغفار. 100 استغفار كويس. وبرضو الحوقلة والصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام. ما تصلي على النبي يا عم انت. وكمان طالبين منك انك تقول بقى سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر. وقلنا فضل الذكر ده قبل كده، ان انت لو بعد كده لو سألت ربنا اللهم اغفر لي، اللهم ارحمني، اللهم ارزقني، ربنا يقول لك فعلت فعلت. يا الله. فاحنا محتاجين اهم حاجه نحط الذكر. وايضا ما ننساش حديث اللي هو بتاع اوصاني خليلي بالثلاث. واحده منهم كانت الضحى، انك تصلي الضحى، تمام. وغير بقى بعد كده تصلي الوتر بالليل، واحنا ده هنجي له بعدين، ولكن اهم حاجه دلوقتي الضحى، تمام. فمحتاج انت تركز على الحاجات دياتي، تعمل فوكس علشان تقدر توصل بعد كده. انت صدقني لو التزمت عليهم بس شهر هتلاقي تغيير. انت كان في مثل كده كويس، انت لو لعبت 10 ضغط في كل يوم، فانت في اخر الشهر هيبقى عندك 300 ضغطة لعبتها. فاهمني؟ طيب بعد كده بقى معاك انك تصلي صلاة الضحى. صليها ركعتين ركعتين، 4. ده عدد كويس متوسطهم، يعني هي المفروض ان انت تقدر تصليهم لغاية 8، لو انت تقدر صليهم، ولكن خير الاعمال يعني ادومها، يعني اهم حاجة الدوام وان قل. تمام. فاحنا مش عايزين بقى نكتر وبعد كده نقع بعد اول 3 ايام مثلا من الروتين، لا. محتاجين يعني محتاجين نظبط. شوف انت تقدر عليه، تقدر ركعتين خد ركعتين، صلي بركعتين بس، تمام. تقدر تزود، لا صلي يا عم 4، تمام، وبراحتك عيش. لكن اهم حاجه تحط نفسك حاجه تقدر تقدر تطيقها، وفي نفس الوقت ما تزهقش منها. يعني حاول بص تعمل ايه، ما تختارش اعلى حد، وما تختارش برضو اللي انت تقدر عليه. اختار اقل منه بحته بسيطه جدا علشان تقدر تداوم بعد كده عليه، تمام. وبعد كده تدريجيا ابدا زود بالقدر اللي انت عايزه، تمام. ادي الجزء بتاع صلاه الضحى. بعد كده بقى عايزين نعمل ورد قران. ورد قران قسمه انت بقى براحتك، اليوم كله عايز تعمله بعد كل صلاه، عايز تعمله كل مره واحده في جلسه الشروق، عايز تعمله براحتك. اهم حاجه بس تعمل آه ولنفرض اقل، يعني بص، خليه يا سيدي 4 صفحات في اليوم. لو انت خلاص يعني 4 صفحات في اليوم،
مع انك انت في رمضان كنت بتقرا الجزء في اليوم وبالثلاثه، وفي ناس بالعشر اجزاء في اليوم. فيعني خليها من جزء لاربع صفحات، وانت على قدر مستطاعك. يعني مثلا انا باذن الله هعملهم جزء باذن الله، فشد حيلنا بقى وعايزين نعملهم مع بعض. تمام. بعد بقى الورد بتاع القران. طب الخمس صلوات معاك، بس عايزين نظبط بقى النوم، نظبط نومك وصحيانك وكل حاجه ما بين الخمس صلوات. انا رايي الشخصي بعد العشاء خد لك مثلا ساعه او ساعتين ونام لغايه الساعه 10 ونام. تمام. تصحى قبل الفجر. قدرت تصحى قبل الفجر، انت عارف نومك تقيل، هتصحى على الفجر، فخلاص صلي قيام الليل بقى قبل، يعني قبل ما تنام. عارف ان انت تقدر تصحى، لا صليه بعد يعني اول ما تصحى قبل الفجر كده نص ساعه صليه، صلي قيام الليل بتاعك يا سيدي. ولا عايزين منك قيام الليل 4 ركعات. واحنا اتكلمنا عن فايده قيام الليل قبل كده في فيديو لوحديه. قيام الليل ده قصه فعلا لوحديها، فاحنا اتكلمنا عن قيام الليل. فانا عايزك تعمل ايه، تخلي 4 ركعات قيام ليل وركعه وتر. ان اوصاني خليلي بثلاث، واحده منهم كانت ان اوت الوتر. ف وسيدنا محمد على فكره ما سابش صلاه الوتر ابدا يعني. في غزوه في حرب كان بيصلي دايما صلاه الوتر. فعايزك بقى تحافظ انت على صلاه الوتر. فبعد ما نطلع بقى بالحصن دواتي، احنا ادينا قلنا اذكار صباح المساء، الذكر، وصلاه الضحى، وكمان قيام الليل. عايزين بقى نلتزم ونحاول على قدر المستطاع ان احنا نلتزم على دولة. التزمنا على دولة بقى نزود. تمام. طيب انا بقى مش عارف اذا كنت هعرف اعمل كده ولا لا. يا سيدي بص، عاهد نفسك وابدا واكتب يا عم في الكومنتات انا بدات. تمام. وخلي اي حد يخش كمان يشوف الفيديو بعد كده يذكرك. يعني انت مثلا خش دلوقتي في التعليقات لقيت حد كاتب انا بدات، خش وذكره. تمام. وانا يا عم هو جايب ورقه وقلم. تمام. عشان تحاسب نفسك. تحاسب نفسك ازاي؟ بص، طلع ورقه، هتعمل جدول. تمام. هتقسم الورقه بتاعتك جدول. اوكي. هتعملها جدول بسيط جدا وسهل. هتكتب هنا اليوم وتكتب تحتيه بقى اليوم، لا مثلا الاحد النهارده الاثنين وهكذا. هتعمل بقى سطر تاني كده تبدا هنا. هنا مثلا اذكار الصباح، اذكار المساء، قيام الليل، صلاه الضحى، ورد القران، مش عارف ايه كده، وتحتيه بقى صح او غلط. تمام. بالكم اكتب الكم، يعني مش تكتبش كده قيام الليل وخلاص، لا اكتب الكم اللي انت عايز تعمله عشان تعرف هل انت عملت لا. ونصيحه مني، لو انت بجد عايز تتطور وتتغير 180 درجه، يعني هو مما لا شك فيه ان كل ده اللي قلناه هيغيرك، ولكن انا عايزك اللي هو التغيير الجذري. الخيره الاخيره دي اعملها كده سطر لوحدها كده، واكتب من فوق الذنوب اللي عملتها، واكتب تحت الذنب اللي عملته. الذنب اللي عملته النهارده، انا عارف انت مش هتقدر تكتبهم كلهم يعني يعني انا كاحمد مش هقدر اكتبهم كلهم في ورقه حتى واحده، لا. اكتب اللي هم كام ذنب اللي انت عارفهم دول، كام ذنب اللي النبي. وبص انت اصلا في الورقه يعني مع اول اسبوع بس، مش يعني مش شرط تخلص الورق، مع اول اسبوع هتبص كده كده ايه اللي انا عملته ده كله ده. فهتبدا تتكسف من نفسك، عارف الورقه دي نفسك تولع فيها. فده بيفكرك، عارف انت اذا الصحف نشرت وتمسك بقى كل واحد صحيفته، تتخيل انت الورق اللي انت ده، انت لو كتبت يوم واحد يا اخي كتبتهم من اهو، هتحس ايه ده، ايه اللي انا بعمله ده، الصحف دي عند ربنا. انا لو الصحف دي اتنشرت، يعني الصحف دي كده اهو كلها دي اتنشرت قدام الناس قدام الملأ، انا يبقى شكلي عامل ازاي. فده يخليك تبدا تطور من نفسك. تبدا ان انا لا انا مش المفروض ما اعملش الحاجات دي قدام الناس، قدام مش قدام الناس، مش قدام نفسي حتى، ايه اللي انا بكتبه لنفسي ده. تخيل انت في ملاكين بيكتبوا على كتافك. فلا بقى بص، نبدا بقى ايه نظبط، وهتلقى حته حته كده هتلاقي نفسك بدات تقلل من الذنوب وتقلل من كل حاجه، عشان الورقه تبقى نظيفه بدل ما الورقه دي تبقى سودة، الورقه دلوقتي بيضه. تمام. فعايزين نجاهد نفسنا، نجاهد نفسنا، وكل بالمجاهد هيوصل. يعني الروتين ده مثلا مش شرط انت تعمله، يعني انت انا عارف انت ممكن تقع مثلا، والفيديو على فكره نازل متاخر عن بعد رمضان يعني. فانا عايزك، اه، احنا لسه كاسبين حاجات كويسه فمش عايزين نضيعها. مش عايزين اول ما طلعنا في ناس كانت معتكفه، مش عايزين اول ما نطلع نبتدي نضيع كل الحسنات، نكفر عن الحسنات اللي عملناها. ليه يا ابني؟ ليه؟ احنا عايزين بجد نقدر نلتزم ونقدر نعمل الروتين اللي احنا قلنا عليه ده. وبس كده، هو ده كان الفيديو. فانا عايزين، انا وانتوا يعني عايزين نلتزم على قدر المستطاع، نحاسب نفسنا، وباذن الله نستمر على كده اهو. ويا ريت بص، هو ده، هو ابن الذين ده مضيع جزء كبير من حياتنا ويومنا. فبالله عليك حاول تقلل من استخدامه.
يعني انا امبارح كنت اغلب الوقت طفيه، فحاول تطفيه. يعني بص، هو فاتح كده، انت مش بتعملش عليه حاجه، بس هو فاتح كده شغال، سكرول بقى، تخش تشوف اي حاجه في اي حاجه انت اصلا مش عارف هي ايه. فنصيحه يا ريت نحد منه ده. تمام. فالله المستعان، يا ربنا يعيني ويعينكم، واستعن بالله ولا تعجز. وبس كده. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. ما تنساش تضغط على زر اللايك وتشترك في القناه، علشان نقدر نوصل لأكبر عدد ممكن وأكبر عدد يستفاد. وحاول لو أنت استفدت ابعته لغيرك عشان غيرك يستفاد، وابعته في كل مكان عشان بجد كلنا نستفاد. لأن تخيل أنت لو بينا كلنا كده اهو، تخيل شوف شكل الأمة بتاعت سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم تبقى شكلها عاملة ازاي. فيلا بينا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.